أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ فرقنا وإذ فرقنا وإذ فرقنا بكم البحر بكم البحر بكم البحر بكم البحر فأنجيناكم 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 وأغرقنا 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 آل فرعون آل فرعون آل فرعون وأنتم تنظرون وأنتم تنظرون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا وإذ واعدنا وإذ واعدنا وإذ واعدنا موسى 40 موسى 40 موسى 40 ليلة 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 ثم اتخذتم العجل ثم اتخذتم العجل ثم اتخذتم العجل
من بعده من بعده وأنتم ظالمون وأنتم ظالمون وأنتم ظالمون ثم عفونا ثم عفونا عنكم من بعد عنكم من بعد ذلك لعلكم ذلك لعلكم تشكرون تشكرون وإذ آتينا وإذ آتينا موسى الكتاب موسى الكتاب موسى الكتاب والفرقان والفرقان لعلكم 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 تهتدون تهتدون تهتدون